السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم فوكسينج، واليوم ألعب I Quit. اسمحوا لي طبعا، أعتذر منكم، الفيلم ما قدرت أسويه لأنه ما خلوني أسويه، يعني ولا واحد بيشارك، بس مو ما مشكلة، بلعب I Quit. بس اسمحوا لي بعد ما أنا بطلع وجهي، ما عرفت كيف سوى اطلع وجهي وانا العب. وش اليوم وش نلعب؟ العب كشتة قال الزور ولا كافية السالمية؟ خلنا نلعب الكشتة. دخلنا. يلا وش تقول انت؟ 5 6 6. أنا طاف. طاف. فوتها وتهون. خليها تمشي. طاف. هاس. أوف. يا اخي ليش تلعب صغير؟ Meet your maker. خلينا نلعب خالد. طبعا يا شباب انتوا كتبوا لي في التعليق، فكرة اسويها، ما بس انا وحدة اختار فكرة، اختاروا انتوا، مو بس انا، خاصة ربعي بعد اختاروا انتوا. اختار فكرة اشوف اذا انا تقدر عليه. ما والله انا سويت اللي تبغوه، بس مرات ما، مرات يعني ما اروم اسوي، لانه تجي مثل غلط يصير لي شيء، ولا ما ولا المساحة، عرفتوا كيف؟ جيكر. فزنا الحمد لله اول جيم. هذا كيوت. خلع. 6. 6. طاف. طاف. شكله باشر الشخصية. أنا طاف. فوتها وتهون. حلو بس خليها غالي. تمشي. كلب. ما في كم. نسيت أقول لكم، أنا يوم لعبت اللعبة ونزلتها أشوف التغيرات، الطاولة شوف كيف تغيرت، وأنا استغربت، حسبت شي صار جديد. طبعا من ديوانية لابس. كم القيد؟ خلنا نلعب باش، يا رب تشله، يا رب نفوز بس يا أخي. شكلها النهاية. مو تلعب، تعال خسرانين خسرانين. خسر خسر، الله يلعن بلي. ليش تطلع 6؟ قول 5 زين. وصل له ما يطلب. أوف. طاف. 7. 10. أنا طاف. فوتها وتهون. خليها تمشي. طاف. 7. كلف. أحس نفس الشي هزيمة يا أخي. اطلع وأنت فكر، ما تقيس بس كذاك. 7 تاك طالع زين. الميكر عندك؟ ميكر. لا، راحت، اخترت اللعبة. بعدين أنا شلت لك، ها شفت كيف؟ عشان أثبت لك حبي لا إلهي. يلا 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 يلا. ليش ما لعبت؟ وعلي ليش ما تتحكم؟ طاب. فرق كبير فوتها عاد. وتهون. خليها تمشي. 6. شوف مرة يطلع ويخسرنا. طاف طاف. كلف. يا رب يعيده من البداية زينة. بس ما اعرف ليش ما يلعبوا سيدة ذيل، يطلب ما النهاية يخسروا. يلا بطيء ذي. ميكر. جيكر. كيف كذاك؟ كيف ما يلعبها من قبل؟ لا يلعبها تو في الميكر. اسمها الرملة ما هي. مع السلامة. حسبي الله عليك، حسبي الله عليك، يس بختك. خليها تمشي. طاف طاف طاف. أنا طاف. ملزوم. حلو. والله غصبا علي عندي والله، شو جواكر. أسوي؟ حاس وانا عندي احساس. مشكلة ما يلعبوا سيدة، ما يركزوا ولا شيء. ميتيور ميكر. فزت. يريد العيد لمن جاك جيكر حق الجياكر. ما تعرف تلعب. طاف. 5. أنا طاف. فوتها عندي وتهون. خالين مشكلة جواكر كله معهم، مو ذا الشيء هذا مو يطلع. 6. شوف أحس مرة يهز. كلبس، بس أحس ينهزم. هو الكبير الوزير. بداية الميكر طاح. بسرعة بسرعة بسرعة، ما تسوون سوالف انتو. يقول لك خال الحكم ياكل الميكر، صدق؟ جاكم المتلون أوه، على عيني. الجوكرين عنده. هذا الرمة عنده الجوكر. طيب مرة انهزمنا تدرون؟ ما راح ألعب وياهم البر. لو أنا ما سويت. يا أخي ليش ما يلعب كبير؟ ما حد عنده، ما حد عنده. حلو، نريد أملنا. هذا كيوت. خليها تمشي. طاف طاف. 5. جايين كبر نوصل لكم. خل يفكر ساعة. 6. إيه. فوتها وتهون. 6. جلس ود عمي. انا ود عمك اطلع منك. كيف؟ هو كبير الحكم. كيف ود عمي؟ انا اطلع منك كيف ود عمي؟ يا خنيث، يا ملعون، يا نغل. استغفر الله. اسمع، انا سبيته بس لاني ما يعرف يتكلم، المشكلة ما يعرف. ليش منهم لعيبة يعني كلامهم بايخ، ما يعرفون يتكلمون سيده. خذ. جاك جيكر حق الجياكر. ميكر ها؟ ما اطلع منك. حلو، خسرناه. هذا كيوت. كفو، بدأ من يرجع. الحمد لله. باب. ما علي بنخسر فوتها مرة. وتهون. خليها تمشي. طاف. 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 القلب الحاس عذب وايد ناس. ايوه، انحاش قلبك من ميكر. كأنك حرمة بعد تتزوج. استغفر الله، كأنه حرمة. او عندي قلب انحاش عذب وايد ناس. حرمة اقسم بالله. اسمحوا لي شباب، والله ما هو جالس اتكلم. مشكلة يوم ما يعجبني شيء كذاك اتكلم. لا حول. جيكر. زين. فاز يا أخي. خلو وش فيه؟ خليها تمشي. وش فيه ساعة؟ خلص. خمس. خمس. هذا مو يقول. طاف. هل أنت؟ طاف. أنا طاف. يا أخي، فوتها وتهون. سبيته. مشكلة مو ذا تو أحس إني متوهق. خسرنا، أحس خسارة. حسبي الله عليكم. حرقت قلوب، أقسم بالله حرقت قلوب. ياكم المتلون على أحس عينك. انهزمنا. ما تلعب. الله يلعنك. استغفر الله. حرقت. باي باي، مع السلامة عمي. خسرنا. نعم. هين البلاغ اللعيبة هذا يتعمد الخسارة. سوينا تبليغ. هذا بطيء، هذا يلعب بطء، نفس الشيء ذيلا. بس بمشي بمشي بمشي، أنا بمشي. اسميها هزيمة أقسم بالله، ما فيها مدب، ما عرفوا يلعبوا سيدة. خلنا نلعب ذي رخيصة، ضيعت فلوس على ذاك. الله غبي أنا أقسم بالله، ما في أدب. حلو، بداية الجواكر. خمسة يبا، خمسة. وياه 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 وياه. ست غالية عليا يا دايموند. غالي عليه، غالي عليه يا باشا. Meet your maker. هو كبير الحب. جاك جيكر حق الجياكر. اوه شكله مهزوم. حلو. وياه وياه، خليها تمشي. 1 2 5. 5 يبا 5. وياه وياه. Speed to this beat. تب تب تس. اوه يا اخي ياسمين، توهقت في ذيك المباراة اللي تو راحت بسبب خسارة ذاك اللاعب. هذا يا رب تكون ماشي خسارة. جاكم العسيل جاكم. صفيات وراقي. يقول لك خال الحكم ياكل الميكر صدق؟ جاكم المتلون على عينه. ياكل المتلون على عينه. فزت. دوري مرة. 5 يبا 5. وياه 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 وياه. البطيء يقول. والله 6. 6 غالي بعدك. عليا يا دايموند. غالي عليه دايما دايما معاك. يحب الدايما عشان كذاك. جاكم الملون. اخوي خلاص. هو الكبير الوزير. يلا عطني الباب. خليها تمشي. أقول 6. 6 يا حلوين. وياه وياه. حاس وأنا عندي إحساس. طلعت 6 عمد. هو الكبير الوزير. لقيتها يا أخي. اسمها صعوبة. ألعب الكلبسة بسرعة، خلص. مع السلامة والقلب داعيلك. التعن، اطلع التعن. يا أخي أحس إني مهزوم، والله انهزومت. هو كبير الحب. يا أخي خليها تمشي. 6. 6 يا حلوين. وياه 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 وياه. Speed to this beat. يقولون لك خال الحكم ياكل الميكر. لا، ما حد غصبني اطلع، بس هو وحده عشان الفرق مشي. يلعب جوكره. ياكم الملون. Meet your maker. فزت. ما تعرف تلعب. يلا طلعوا ولا شيء، ما نخسرهم بنفوز. وياه وياه. حتى آخر خليها game تمشي. توقف. 6. 6 يا حلوين. وياه وياه. دايما أنت خلاص جوعان. اشتغل بالستة. يقول لك خال الحكم ياكل ياكم ال maker. الملون. خلا خلا خلا. تثبيته. فزت. مع السلامة. التعن. شو متابعين، وأهم شو عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like share subscribe، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد، واختاروا بعد فيديو اللي ابغى اسويها، واشوفكم على خير. يلا مع السلامة.